السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا ديما بخير كاع، لاباس الحمد لله. عاود خرج لنا هاد الزنديق، هاد الحمار هذا، قال لك يا ودي خصك دير كل شيء في حياتك وربي ما يسالك غير الخير، دير كاع المعاصي ومهم قعد تصلي، راك فاهم؟ باغي يقول لنا هاد الحمار باللي كاع المعاصي ديرهم وقعد تصلي وربي يسالك غير الخير. خاوتي، story هذا اللي فات مش نوري لكم انه انا نصلي ولا نوري روحي باللي نصلي. هذا الفيديو درته خاوتي للشباب باش يحافظوا على الصلاة خاوتي. راكو سمعتوا يا الشباب، قال لكم حافظوا على الصلاة نتاعكم. هذا قال لكم حافظوا على الصلاة، راكم معايا؟ زيد كمل ايوا. مهما بلغت ذنوبك حافظ على صلاتك، دير كل شيء في حياتك. ايوا قال لكم ديروا كل شيء، ديروا كل شيء اللي بغيتو ديروا، ديروا عرس في الجامع normal، مهم صلوا معايا. ايوا. ما تخليش صلاتك برك خويا العزيز، parce que الصلاة عماد الدين. نهار تموت ما يقولكش ربي علاه درت كذا وعلاه درت كذا وعلاه درت كذا. ربي ما يحاسبك على والو، يحاسبك غير على الصلاة. ايوا زيد تشوف، قرينا تشوف، ورينا واحدة عفسه واحدة اخرى تشوف راك تعرفها انت وحنا ما نعرفوها. ربي سبحانه حيقول لك علاه ما صليتش. ربي يهدينا كامل وربي يهدي كاع الناس. ايوا ربي يهدينا ويهدي كاع الناس. انا نقول لك انت ربي يهديك، انت زنديق، انت درت الموسيقى في الجامع، انت زنديق، انت اللي ربي يهديك. انا عمري في حياتي ما كنت نستنى واحد يدير موسيقى في الجامع يمد نصائح. نموت عليكم بزاف، السلام عليكم. دركا غادي نجاوبك على هذيك تاع الصلاة ودير كل شيء ومهم تصلي. ربي باش يدير كيما هكا عارف راه يدير، لان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. هادو زوج الصوالح، الفحشاء والمنكر، الا شفتهم عاد باقيين فيك الصلاة تاعك غير مقبولة. بهذا نستنتج انك انت زنديق احمق، صلاتك غير مقبولة. السلام عليكم.